السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن حال. ورجعنا لكم بواحد الفيديو جديد، غادي نتولعوا معنا الاخوان، نوريكم اخر المستجدات ديال المزرعة ديالنا. من طبيعة الحال هانتوما اخوتي، هادو هما الكتاكيت ديالنا. شوف هذاك راه ولدها، راه كبر، ها هي نفراتو بقات كضربو. هانتوما الاخوان، هذا انا نعطيك النصيب ديالك بوحدك. المهم اخوتي، ها انتم السليعه 12 كتكوت، الام ديالهم ما شاء الله كما كتلاحظوا. اجي تشوفوا الكتكوت ديال الفيوم فين وصل، راه تيتخبى علينا. وهذا الاخوان هما الكتاكيت ديال الاولين، انا عطيتهم واحد النصيب باش يتجمعوا هنا، راه باقي ناقصنهم جوج. ها انتم الاخوان هذوك الجوج انا غنوريهم لكم. انا اخوانا واحد الكتكوت، اما هذه راه هي الاولى، ها هي ديال اللي خرجتها الاولى، وهذوك هما الثانيين والثالثين هما اللي عندها. ها الانثى السيلبرايت، انثى الليجورن. اجي نوريكم اخوتي دابا البراهمه. انا الاخوان فبالنسبه للبراهمه فاقترحت نخرجهم، يعني نوريهم لكم هكا على برا، واصلا شاطت واحد شوية د الماكلة ياكلوها. انا الاخوان راه ما شاء الله الصحة ديالهم ممتازة. حنا الاخوان اللي كنا عيانين واحد شوية، داكشي علاش ما كنتش كنصور لكم، وهاد اصلا كنت مسافر وكانوا يعني عندنا شي خدمة، داكشي علاش. انا الاخوان على ما بين البراهمه ديالنا يعني ما ياكلوا باش يعطيونا واحد الرؤية واضحة عليهم لانهم محنيين. ندخلوا نوريكم شنو باقي عندنا هنايا. هذا القطيع الاخوان ديال الفيومي راه ما شاء الله راه ولا كيبيض. يعني انا نوريكم حاليا الحصيلة ديال البيض ديال يومين، راه ما شاء الله. شوفوا الاخوان، ها انتم شفتوا 2 4 6. اي انا ما بغيتش نخليهم يخرجوا ساعة، ما خرجوا، خليهم يخرجوا لاول مرة. جا الاخوان شوفوا ردة الفعل الديك ديال الفيومي مع ديال البراهمه. انا الاخوان من بعد ما طلقتهم كاملين، لان في حال هاد القضية الاخوان ملي كتبغيو تطلقوا الدجاج حاولوا ما تطلقوش الذكورة في نفس الوقت. ها هي المناوشه غادا تبدا الاخوان، حيت لاش غيوقع لكم نفس المنظر ديال هكا يدابزوا، ولا ذكر ديال شي سلالة يخصب لكم سلالة اخرى. دابا في المثل هكا البراهمه يخصب الفيومي، ولا الفيومي يخصب شي انثى ديال البراهمه. لذلك الا بغيتو تخرجوا شي قاطع يسرح، خرجوا غير الاناث فقط، ويمكن لكم تدمجوا جميع الانواع، يعني تخرجوا جميع السلالات ما عدا الذكور ديال كل سلالة تبقى بوحدها. نحاولوا نفتعلوا شي شجار، واخا ما غنخليهمش حنا الاخوان يدابزوا. ريش علات في البلاصة الاخوان، هدا هدا شتا هكا، بغينا حنا هاد ال position هادي فقط. دق دق، ما بغيناش شي ضحايا، ما بغيناش شي كسور. شوفوا الاخوان ما شاء الله، شوف ذكور ممتازة ما شاء الله. دق هذا عليه، ايوا ناري. صافي الاخوان، راكم لاحظتوا النتيجة بان ال perdrix grise راه خطير. باش الاخوان ندخل كل حاجة بلاصتها. يلا طلعوا. لاحظتوا ما شاء الله الذكر كي دار ليه الاخوان، اخشاه تحت منه. انا الاخوان رديت حتى القطيع الفيومي من المكان ديالو، اصلا دابا راه بدا يطيح الظلام. ها انتم الاخوان، هذا كان ممتاز، اصلا ما خليتش شي واحد يفرض السيطرة على الاخر، النتيجة واضحة وباينه، حيت الا خليتو الاخوان تغلبوا ونولي ندخلوا القن ديالو راه صافي ما يبقى يلاه يخصب لا والو، يعني يفقد ديك السيطرة اللي كانت عنده. الحمد لله ها انتم ما شاء الله ما تاثر ما والو. يلا اجي نوريكم القطيع ديال الدجاج البلدي. انا الاخوان بالنسبة للقطيع ديال البلدي ها هو كما كتلاحظوا راه مازال ما طلقش راسو معنا في البيض، يلا هزو جوج بيضات الدار الصباح، جوج بيضات، ثلاثة، صافي ثلاثة البيضات من اصل 10. انا الاخوان فبالنسبه للقطيع ديال خليط السلالات برئاسة ذكر كاستيانا هو ما شاء الله كما كتلاحظوا. اجي نشوفوا الحصيلة ديال البيض ديالهم. ها انتم ما شاء الله جوج بيضات، اذا جوج بيضات على هذه 3 على 2 هي 5 على 6، لا 5 على 3 هي 8، يعني 8 اليوم الاخوان. هذوك 3 راه ديال البارح ديال الفيومي. اي ما شاء الله الامور راهي غادا كتقادد. انا خوتي حتى انا غادي نسد هذا الفيديو. انا قررت غادي ندير الدجاجة هي والكتاكيت ديالها هنايا، بلاصة سخونة وما بيهاش. يلا خوتي نتمنى من الله الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا وتولعتوا معنا ولو بالقليل. ما تنساوش like الاخوان، واللي ما مشاركش معنا في القناة شارك معنا باش توصلك كل حاجة جديدة. يلا خوتي تبارك الله عليكم، نشوفكم ان شاء الله شي ساعة زينة، موضوع جديد. تحياتي.